عليكم ورحمة الله شباب. اليوم جبنا وجبة من الفينيشات إن شاء الله. باكر نهدم بالمحمية، وذني صورنا لكم إياهن على مود تشوفوهن نوعيتهن. هذا الفراولة وهذا طائر الناري. هذا البلخ الأزرق يعني كاترول، ما أعرف اسمه، هيجي كأنه كرتون، ما أدري شو اسمه، مثل فيلم كرتون. هذني إن شاء الله. وهذا عندنا طائر المذبوح موزمبيقي والنايبلون، هذا برتقالي الوجه، ومترمز هذا. هو طيرة النايبلون، وذني زوج مذبوح طيرته، وموزمبيقي زوج. هذا الموزمبيقي شوية خطر يخوف، يعني احتمال يطلعن. هذا عندي جنت من عندهن، جبت وجبة وراحت، يعني فرخن فوق المحمية من فوق. سولفت لكم على العيش مالتهن سوالنا من فوق، وعفتهن لقيت متعودات وبعدين راح. وهذا الفراولة، هذا الطائر الناري. السنة دناما راح نخليهن نغطيهن بهذا شو اسمه، ونخليهن الصبح أنا مود ارتاحن قاعدين نشطات الطيور. نوعين حلوة وجميلة إن شاء الله. باكر نهدين نشوف الوضعية طلعان لو يروحن، نشوف شلون ترتيب. حبيت أصوركم إياهن وتشوفون. هذا الطائر الفرالة هو طيرته نايمة. هذا الطائر الناري جولدن يسعوله، جولدن الناري هذا الطير. حبيت أصوركم إياهن تشوفون. الطيور نامت. هذا الموزمبيق يخوف.